السلام عليكم، صباح الخير عليكم خوتي وخواتاتي العزاز، تبارك الله عليكم، عواشركم مبروكه ورمضان كريم. كما كتشوفوا الخوت، بغيت نشارك معكم هذا الفيديو هذا من قلب مدينة المضيق في الصباح الباكر، في الصباح بكري. كما كتشوفوا الاجواء، الدنيا خاوية الخوت، هانتوما كما كتشوفوا دابا الناس كاينين في المسجد، يعني دابا ما بين صلاة الفجر. كما كتشوفوا هذه الاجواء في مدينة المضيق في الصباح بكري دابا، يعني في الصباح بكري. كما كتشوفوا الاجواء، الدنيا نقية في الصباح وهذه، وكيكون واحد الجو مزيون والدنيا ساكته، فهمتي؟ هادشي اللي كاين الخوت، نتمناوكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا رب العالمين، وتحية كبيرة لكم، وما تنسوناش بالدعم ديالكم الخوت بال like و commentaire مزيون بحال دائما، وتحية كبيرة لكم. وهادشي اللي كاين الخوت العزاز، الدنيا كما كتشوفوا الدنيا خاوية والسكات. خليكم مع الفيديو، نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا يعجبكم من الاعجاب ديالكم. وهادشي اللي كاين. عرفتوني طلعت من الشغل دابا حيت كنخدم بالليل، طلعنا انا والصديق ديالي، طلعنا شفت الاجواء مزيونه وهادي والشوارع والدروبه خاويين، قلت علاش ما نشاركش مع الاخوان ديالي هاد اللحظات الصباح هادو. وهادشي اللي كاين الخوت، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو هذا، وما تبخلوش علينا ب like و commentaire كما ديما. وكما كتشوفوا الناس بداو خارجين من المسجد دابا، يعني الناس صلاو الفجر وخارجين، هذه هي الساعة ديال الفجر، يعني سلاو الناس الصلاة ديالهم وخارجين. ودابا غتبدا تتحرك الدعوة شوية كما كتشوفوا، يعني دابا بداو يتحركوا الناس، غتبدا الامور تحرك الدعوة شوية. هادشي اللي كاين الخوت كما كتشوفوا. وهذا الفيديو هذا الخوت عندي مصور قبل رمضان، وانا بغيت ننزلو دابا في رمضان، هذا قبل رمضان كان في باقي يومين ولا نهار رمضان كنت نزلت هذا الفيديو هذا كما كتشوفوا. كنت غنزلو مع شي ظروف وهذه ما دركتش، ما كانش عندي الوقت. ما انتم كما كتعرفوا دابا رمضان يلاه كتجي من الشغل، كتوصل كتوجد الطابله مع الدراري باش كنجلسوا وكنفطروا، عاود كتمشي كتصلي الصلاة ديالك، عاود كترجع تعمل ال service في ال poste ديالك في الخدمة ديالك. كما كنعرفوا يعني ما كيبقاش الوقت اللي نمونطي فيه الفيديو او لا نوجد ولا هادي. على داك الشيء خليته حتى دابا اليوم، يعني تبارك الله 13 رمضان، عاد كتب ان شاء الله نوجد هذا الفيديو باش نحطو ان شاء الله عما قريب باذن الله تعالى. وهادشي اللي كاين، نتمنى من الله يتقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال، وربي يحفظكم ويسعدكم يا رب العالمين، والله يرزقكم من حيث لا تحتسبون. واللي في النوايا ديالو شي حاجة الله يعطيها له يا رب العالمين في هذا الشهر الفضيل، واللي مريض الله يشافيه ويعافيه باذن الله تعالى. ونسال الله العظيم يتقبل منا ومنكم، والقيام ديالنا والصلوات ديالنا والصيام ديالنا مقبول عند الله عز وجل، والله يبلغنا العام اللي ماجي باذن الله الشهر الفاضل باذن الله تعالى. وهادشي اللي كاين الخوت، واللي مريض الله يشافيه، كنديرو من هذا المنبر الله يشافيه ويعافيه يا رب، والله يعطيه صحة جديدة ويعافيه ويكون بخير على خير، وجميع المسلمين يا رب. اللي مريض الله يشافيه، واللي مسجون الله يطلق سراحه. وهادشي اللي كاين الخوت، ونتمنوا من الله عز وجل العافية يا رب، والله يصلح وليداتنا ووليدات المسلمين ويحفظهم رب الحبيب بحفظه. وهادشي اللي كاين الخوت، نتمنوا من الله عز وجل يحفظ جميع وليدات المسلمين جميعا يا رب، والله يحفظ المتتبعين العزاز اللي كيتبعوا دائما قناة ابو هداية، الله يحفظكم والله يرزقكم من حيث لا تحتسبون، وربي يخلي لكم الصحة ديالكم والعافية ديالكم، ويعاونكم رب الحبيب على وليداتكم. وهادشي اللي كاين الخوت، هادشي اللي ما نتمنى لكم، نتمنى لكم دائما تكونوا بخير وعايشين في سعادة وسرور دائما يا رب، وتكون عليكم الايام اللي ماجيه ان شاء الله باذن الله تكون دائما سعادة وحب وسعادة وفرح باذن الله تعالى. وهادشي اللي كاين الخوت، نتمنى لكم الصحة والعافية باذن الله تعالى. هادشي اللي كاين الخوت ديالي، واللي في النوايا ديالو شي حاجة الله يعطيها له في هذا الشهر الفاضل، والله يهول عليه يا رب بالخير والبركة وبالرزق وبالصحه وبكل شيء. الانسان يصلي الصلاة ديالو ويعمل اليقين ديالو في الله عز وجل، ودائما يكون قريب من الله عز وجل، ويكون على يقين باذن الله تعالى رب الحبيب. غادي يحفظه وغيسهل عليه ويعطيه من حيث ويرزقه من حيث لا يحتسب. الانسان خصو دائما ما يقطعش اليقين ديالو بالله عز وجل. هادشي اللي كاين، يصلي الصلاة ديالو ويصوم الصيام ديالو ويكون بخير وعلى خير وما يكون خصو حتى شي حاجة. وهادشي اللي كاين الخوت. والله يحفظ وليداتنا ويحفظ جميع وليدات المسلمين جميعا، الله يشافي جميع مرضى المسلمين جميعا. وهادشي اللي كاين الخوت، وهادشي اللي كاين. وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، وما تبخلوش علينا ب like و commentaire وكلمه زوينة من عندكم، هي اللي كتكفيني كتخلينا نستمروا. ودابا جا مع رمضان الوقت ضيق على داك الشيء، يعني نتوما كما كتعرفوا الانسان ما كيدركش يحط فيديوهات. وهادشي اللي كاين الخوت، وتهلاو.